سبحان الله. Susan Pitt. الله الله ما شاء الله. هذا جمال ما شاء الله. بارك الله في عمرك. استعاني السلام عليكم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله جميل. زيادة من دين قد أفلح من المتزكين.
ماشي وقت ما ودي جكوت بقى. Iban Gandhi Chemical para hacer ese tipo de hacen desvío de la వర్షం కి తప్పలేదని هذا حديث لبس. الله Allah